طريقه طريقه ورحم الله والديك طريقه هات رحم الله والديك لا اله الا الله. اذا هي سوي طريق رحم الله والديك ارجع عم رحم الله والديك ارجع سوي طريق سوي طريق رحم الله والديك عم ارجع ارجع بعد طريقه رحم الله امشي امشي حج فارس. لا تعورون شوي تعورون شوي سلاح